هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت وياكم بتكملة البارت 26 من قصة كسار الود. بنات، طبعا اللي يطلبون قصة باذخ قياصرة بدراء، ان شاء الله بس اخلص هاي القصة ابدي انزل ذيك، لان هاي القصة البارتات مالتها طبعا كلش طوال، ويعني البارت الواحد ساعتين او 3 ساعات، فما اقدر انزل هواية، فقلت اكمل هاي وابدي انزلكم هذيك القصة. تمام قلبي؟ وبعد اكو قصة همين منزلتها اني مو كاملة، همين ان شاء الله ابدي انزلهن واكملهن واحدة ورا الثانية. تمام قلبي؟ هسه ندخل للبارت. دموعه شلال على رقبتي. ما اعتقد بس يحبها، هو يموت بيها. عصر ايدي بقوة، ما حاجيته، خليته يحجي اللي بقلبه. أيهم، خلصت الفاتحة لمدة أسبوع وشلنا الجوادر، العالم هواي من أهلها ومن طرفنا. قلت لأبوها: ليش ما خليت أمها خواتها يحضرون الدفنة؟ قال أمها حالتها الصحية متدهورة. رجعوا الكل أماكنهم. رجعت لبيتنا، ما هي ملاك. طبيت لغرفتنا، ظلمة موحشة ما بيها روح. كتبها على الميز، صورنا معلقتهن على الكنتور، تراكها على الجرباية. فتحت الچكمچة، قراصتها موجودة، اشتريتها إلها من نزلت من الدوام. حلفت بعد ما أزورها لحد ما أخذ بثارها من آصف. راح أدمرهم حوري، راح أدمرهم، ما أرجع لها لحد ما أحني جفني بدمهم النجس. راح أفرحها. حور، كافي بجي. أيهم حضني أقوى، كمل كلامه. أيهم، رجعت للبيت بكسرة، دخلت للغرفة أسبوع من خلصت الفاتحة. فتحت حضنها اللي تبجي بصمت، ارتميت راسي بحضنها، مسدت على ظهري، حجت بخنقة: ضحى، وين حيلك أمي؟ أيهم، مهدود يوم. اعتزلت عن الكل، رجعت للدوام، شهرين بقيت هناك لحد ما اجى قيصر وقال أمي مريضة تريد تشوفك. رجعت إلهم، جبرتني أعيش وياهم مثل قبل. اصدمني من قالت سمر قيصر باع البيت وحرق الأغراض. اتخبلت عليه وهو يحاول يقنعني أبدا أبدأ حياتي من جديد. رجعت شخص منعزل عن الكل، غبت فترة عنهم، عبالك سكتت. لبست القميص، رشيت العطر، حلقت لحيتي، طلعت، ركزت بشغلي، صعدت رتبة، فرحت بتعبي. خليت ضحى تشدها إلي، هي الوحيدة اللي وقفت وياي بكل شي من صغري لحد ما كبرت على ايدها. كانت تهلهل، ردت اجيبها ببوكس يفلش سنونها بحليها. كلها تباوع لها وهي ما بطلت تهلهل. النوب بيدها چيس چكليت، فججت راسي من بيه. قالت: يما، ما قدرت اشتري، ما لحقت، جبت هالچيس من فرحة الزهرة عندي. مسحت دموعي، ضحكت بهدوء. حور، يا الله، مو زين ما خجلتك قدام العالم، فرحانة بيك. أيهم، لو مخجلتني أحسن، وحق ربك ما سامحها ولا هالچقليت. عندي چقليت أصلا أصلي بين إيدي. أيهم، لو مخجلتني أحسن، وحق ربك مسامحها ولا هالچقليت، إن عندي چقليت أصلي بين إيدي. طبع بوسة بخدي، خليت إيدي على شفته حتى ما يبوسني. حور، لا تضيع السالفة، يلا كمل. أيهم، مو حجيت لك من الألف للياء. حور، عافية، كمل كلامك. أيهم، وليدي، ترى الميتة زوجتي وانتي زوجتي، صار لي ساعة احكي لك عنها، عادي يعني؟ ما ضجتي؟ زعلتي؟ لطمتي؟ قلتي اسكت؟ لا، كمل كلامك. نزلن دموعي، باوعلي باستغراب يريد يقتلني. لزم شفته يباوعلي ما عاجبه. حور، شقد بجيت عليها، خطية والله، شعرفني هيجي صار وياها؟ حسبي الله ونعم الوكيل على كل كان السبب بحرقة قلبها، بس همزين انت ما ظلمتها، بس هذا آصف الخبيث ليش هيجي سوى؟ حسبي الله عليه. غمني بجبيني، لزم وجهي، رجع غمني مرة ثانية، عضني من ايدي، فرفحت روحي. ترك ايدي، حكى بقهر متنرفز. أيهم، أنعل أبوك لابو هاي ضرتك، انتي شنو من بشر تبكين عليها؟ ولج ضرتك يعني كانت زوجتي، زوجتي، تعرفين شنو نيمتها على ايدي، حضنتها مثل ما سويت وياك؟ حور، يا خطية، الله يرحمها، زين حضنتها، على الأقل حست بالأمان قبل ما تموت. هزني من كتفي، باوعت له باستغراب. أيهم، ولج راح انجلط، راح انجلط. حور، يا اسم الله. أيهم، ولج حسبي حسي، راح أموت. حور، لا أيهم، الدنيا باردة، منو إله خلق يدفن؟ ويعدل ما أعرف شنو، خليها غير مرة. عض شفته ما حظ غير عض أصبعه بقوة، نترني من ياخذ تراك، هزني بيده، معدتي انخبطت. أيهم باوعي، انتي ما تغارين؟ ما تغارين يعني من أحجي عليهن وياك؟ ليش عادي عندك؟ حور عيب عليك والله، لازم تساوي بيناتنا بالعدل، ما يصير أحرمك من زوجاتك. رفع راسه للسقف، جر قميصه بيده، عاط بصوت عالي. أيهم إلهي أخذ روحي وخلصني، جهنم وبئس المصير يا رب. لفني لف بسيارة بدون رقم. حور أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، حرام تدعي على روحك. نزل راسه يباوع لي، تفتفني بيده. أيهم باوع لك وحق ربك إذا جبت طاريهن وما غرتي إلا أكتلك كتلة أطلع بروحك. حور يعني شو تسوي؟ أيهم قولي لا تروح إلهن ولا تجيب طاريهن، هيج احكي. حور بس يمكن جواهر تحتاج شي أو أنت تشتاق لزوجتك، شلون أمنعك يا أيهم؟ حرام. نزل راسه على رجلي، جر شعره بيده، نتر بوجهي. أيهم انشب انشب، لا تبوعين، عابت الهالوجه هذا، دير وجهك يلا يلا. حور أيهم شنو تستعمل شعرك هيجي ناعم ما شاء الله هواي حلو. أيهم انشب لا تحجين اللصمي. حور هسه أنت زعلت لأن ما أغار عليك، تمام ازعل بس انطيني الوصفة فدوة. أيهم حور اهتمي بي وقولي لا تروح إلهن. حور أيهم الاهتمام ما ينطلب. أيهم أنا طلبته منك ما عليك أنتي. حور تمام براحتك بس كمل السالفة. أيهم سمر اتهمتني أنا القاتل، رغم الكل شافها وهي ماتت بحادث، طعنتها بشرفها. كل ما تشوف واحد تقول ملاك خانت ابني وقالت زلمة اغتصبها. طار عقلي مع طش الخبر وهي ولا تعترف بابنها. مرة مرتين ضبيتها بس هي ما تسكت، هددتها مو موتها على ايدي لو انعاد هالكلام، وهي سكتت وتركت آصف ولا وهي سكتت وتركت آصف ولا تركبت إلى، بس هسه راح ياخذ جزاته قاطات على السوا وياك. حور خفت من كلامه، قال انت السبب بموتها. أيهم ماتت بتاريخ تخرجك، بس ما همني، كنت قبل اهتم لها. اي صح ليش انكر، بس هسه لا، بس اريد اخذ بثارها منهم. لزمت وجهها بيدي، حكيت بهدوء. حور واني شنو ذنبي بيناتكم؟ أيهم ضحية الماضي، مالج ذنب بشي. حور أيهم ما أعرف إذا صح كلامي أو لا، بس أذكر يمكن أنت قلت لي أنا قتلتها بيدي وقبرها مع القاع ودفنتها بالتل، صحيح؟ أيهم مو قالوا علي قاتل، انطبعت براسي. مرات أصدق أنا قاتلها ودافنها، بس أنا مو قاتل والله. حور مو قاتل، ولا قربت عليها ولا أذيتها بيوم، شلتها بكفوف الراحة من الدلال والعز، راحتها صارت أهم من نفسي، بس أنا متعود أنجاز بهالمجازات. حور لعد ليش هيجي قلت؟ ليش خليت الفكرة انت قاتل براسك وصرت تحكي للكل أنا قاتل؟ بس انت انظلمت، مالك ذنب، بالعكس موقفك حيل حلو، شهم وياها، ما انطيت بيها ولا خليت أحد يحكي عليها، رغم هي الله يرحمها غلطانة بحقك. أيهم كنت أكذب على الكل قبل، أقول أنا ظالمها وأنا كاتلها وأنا السبب بكل شي، بس ما صار شي من هذا الكلام، بس الحقيقة أنا ظالم. حور شلون يعني؟ ما فهمت. باوعيلي، لزم إيدي باسها، خلاها على صدره، حكي بخفوت. أيهم ندمان وحاير شلون أصلح أغلاطي وياك. حور بس أنت ما سويت شي. أيهم خلي أرتب أموري وأخذك لهم، بس ما أبقيك عندهم أبد، مستحيل، أنت مالتي مو مالتهم. أنا على أبوهم لو فكروا ياخذونك مني دقيقة واحدة، ولو أعرف ما يقدرون، بس أريد أصلح شي بسيط من سويته لو حتى ذرة واحدة. حور فهمني أيهم شنو السالفة، وين تريد تاخذني؟ أيهم لحبابك حبتهم حية أم سبع روس، ترمدهم رمد بمكانهم. حور يعني العمة ضحى؟ أيهم لا، نسافر على شموسة. وي حور يا حياتي تخليها عندي؟ أيهم أحسن. حور: أيهم مو قلنا بعد ما تغلط علي، عيب عليك والله يصير محترم ولطيف. أيهم مو قلنا بعد ما تغلط، عيب عليك والله يصير محترم ولطيف. أيهم: شموسة كسورة علولة يردون يشوفوك كسروا خاطري سنين وهم. هذا شلون جاي يحكي؟ شنو كسورة علولة؟ ما أعرف والله. هم كاتب شموسة كسورة علولة يردون يشوفوك كسروا خاطري سنين وهم يدرون تعبوا بس يدورون، تعبوا بس خلي يتعبون بعد حبيبي. حور: منو كسروه؟ منو كسورة؟ أيهم: شابة حلوة أخ صاكة. طلع يصنف الأخ، يعني مو صوج كاتبة، يعني هو يعني قايل كسورة علولة. أيهم: شابة حلوة أخ صاكة. حور: اسمها كسورة؟ أيهم: لا كسار. حور: اسم ولد هي وبنت. أيهم: كان شنو نسوي، هذا أمر ربك بعد والحمد لله. حور: وهاي علولة؟ أيهم: علي وريمة وي يا هاي على أخوتها ولد عمها اللي يدورون عليها، كسار وعلي وريم، فيدلعهم كسورة وعلولة ووي. okay بنات فهمتوا؟ ما أعرف إذا فهمتوا أو صارت لخبطة عليكم. أيهم علي وريمة ووي. طلع جقارة يدخن، ضحك بخفة، زفر الدخان بوجهه، رفع حواجبه يغمز لي. ما فهمت كلامه. أيهم: كل يوم ألعب عليهم لعبة جديدة، بس أويلي يابا الخباثة حلوة. حور: منو مثل هذولا؟ أيهم: طلع منهم بس كسار والباقي شيل وشمر بالزبايل. حور: صديقك؟ أيهم: لا بس أعرفه أكثر من نفسه. حور: أيهم تراقب العالم؟ أيهم: كان شو أسوي، لا شغلة ولا عملة. حور: بس عيب والله. أيهم: وليدي هسه بديت أتبع عليهم حتى أتأكد منهم شنو من شي، من أوديك إلهم خوش ناس. لا هو صح أنا راح أبقى يمك بكل وقت، بس الاحتياط واجب. حور: أيهم دا تضحك علي وحق الله أعرف وعاتبني إذا ما كلامي صحيح. أيهم: وحق الله ما أضحك عليك. حور: لعد فهمني هذول منو وليش توديني إلهم وليش تراقبهم؟ أيهم: بعدين أفهمك كل شي وداعتك انطيني صبر. حور: والله ما أعرف بس خايفة منك. أيهم: آخ لا تخافين لا تخافين، مو بعبع قدامك. حور: ليش تقول أخ؟ أيهم: شو بالله عيديها. حور: أخ. أيهم: مرة ثانية. حور: وقالتها. أيهم: أويلي مرة ثالثة. حور: كافي مو عدتها. أيهم: اشتعل جاسم. حور: منو هذا؟ أيهم: ما عليك. حور: هو منو؟ أيهم: بعدين أفهمك، خلي أطيب وأشرح لك مع التطبيق. حور: براحتك. أيهم: لا يلا لا يا الله. حور: شكو؟ أيهم: أبوسك وليدي. شفط حنك بوسة قوية، رجع المكانه. هزيت راسي ما يفيد وياه الكلام. حكى بخفوت، ملامح وجهه تغيرت. أيهم: بعد ما انتهت السالفة كلها أخذت ابني منهم، خربت بيته، خليته دايح بالشوارع مثل الخبل، حذرته تخسر روحك لو فكرت ترجع لهنا وتسأل عليها. طلق زوجته وباع بنته. بصراحة البنت ما تستاهل، حسيت الدنيا ضاقت بي، أريد أرجعها إلهم بس ما قدرت، رغم أنا مالي ذنب بس بشي، بس ضجت إذا أبوها عار وهي شنو ذنبها. بآخر فترة عرفت يتحرشون بيها يابا، لزمته لزمة خليته ما يعرف شلون يحكي، راحاته انكسرن راحاته انكسرن بحلقة، ما أعرف وين وداها اختفت. بس هسه ضحك، لا وين كل شي تغير، تعدل زلم مشوربة، تعدل زلم مشوربة. حور: منو هذا؟ أيهم: صديقي. حور: ليش باع بنته؟ حرام عليه والله. أيهم: عار والعار لا تسترجين منه شي، براسه خير اسأليني أنا لأن عار. حور: ليش تحكي على روحك؟ أيهم: حكيت عليك؟ لا حكيت على نفسي. حور: بس ما يصير. أيهم: صح حبيبي، هاي هي بعد ما أغلط. بعد نفسه عني، خلاني على القنفة، خلى رجلي على الميز، جر العلاقة طلع منها كريم صغير، رفع بيجامة التراك، عطت بخجل. حور: يا ايش تسوي؟ أيهم: أشوف زرورك الحلوة. حور: غلطت ما كملت كلامي، عبالي غلطت ما كملت كلامي. حكى براحة، نظراته ما حلو، مبين عليه الخبث. أيهم لك وليدي لازم أسويلك مساج حتى يتنشط جسمك. حور اتركني أني أسوي روحي. أيهم لا ما يصير لازم أساعدك. حور لا شكرا ما أحتاج مساعدتك. أيهم لا أبد لازم أساعدك أنا زوجك غصبا عني. حور أيهم سوالفك أعرفهن. أيهم حتى الفقير ما يخلص من السنافر. حور هسه اتركني. باوعلي بخبث رفع حاجبه. أيهم قلت لا. حور ترى والله ما يصير هيك عيب عليك والله هذا الشي يخصني أني أقرر إذا تساعدني أو لا. أيهم لج انتي مالتي لازم أساعدك. حور يبو. أيهم شبيها ضحى. عقدت حاجبي كمخني بهدوء. قام من مكانه طفى الضوء وشغل ضوء الموبايل خلاه على الصفحة. حكى بجدية ميتة خجل منه. أيهم وليدي لازم أسويلك تمارين لمدة ساعة حتى توقفين على رجليك وترتاحين من القعدة. حور بس استحي. قرب وجهه مني رفع راسي بيده عيونه تتنقل بين عيوني. بلعت ريق متوترة من قربه لهالحد. أيهم تستحين مني؟ ترى كنت أغير لك على رجلي لا تستحين. كنت أغير لك ملابسك وأنومك بحضني أسبحك وأقعدك على رجلي لا تستحين. أنا ما ماد إيدي عليك بغير نية، هذا علاج ابني، ما أريد تظلين بهالحالة. أعرف هسه ضايجة تريدين بس توقفين على رجليك. همست بغصة من صدق أريد بس أمشي لو حتى بصعوبة. نزلت راسي لزمت نفسي ما أبكي، فركت إيدي بتوتر. حور صح أريد بس أمشي، مليت من القعدة والله. أيهم وشلون تمشين بدون علاج؟ أنا عندي عادي تبقين بهاي حالتك لو سنين أبقى مقابلك وتأملك ما أمل منك، خليك هيج أبقى مخليك بعيوني وقلبي، بس أعرف تفكيرك شنو بهالدقيقة تتمنين تقومين بأسرع وقت. هزيت راسي كلامه صح، أحس نفسي مضايقته بقعدتي رغم هو عنده عادي وحاب هالشي لأن ما أقدر أتحرك وأطفر منه. همس بهدوء. أيهم ها حبيبي. حور إيه. خلى وسادة ورا ظهري عدل كتفي، غمضت عيوني بخجل، بقى يمسد عليهن ما أحس بيهن يحكي وياي حتى أتلافى الخجل، بس هيهات أبطل خجل منه مو بيدي، أحس عيب. مسدت عليهن بقوة، صرخت متوجعة، نزلن دموعي من الوجع البيهن. دفعت عني لزم ايديني حكى بهدوء. أيهم ما يخالف حبيبي ما يخالف حتى ترجع صحتك مثل قبل. حور والله توجعني رجلي كلهن أحسهن حديد. أيهم جامد الدم بيهن وليدي. حور يا الله اتركني ما اريد علاج ما اريد. ما اسمع مني، عضيته بزنده، ضربته على ظهره، لزم قدم رجلي طقها بهدوء، طلعت روحي، لطمت على وجهي بوجع، ترك رجلي لزم ايديني خزرني. ايهم ولج كافي. حور يما راح اموت يوجعني. حضني بقوة، مسح على ظهري، قبضت ايدي بقهر، ضربته على صدره، جريت شعره، هز ايدي بعدم اهمية، صرخت بوجهه. حور اتركني خلي ابقى بهالحالة ولا هيجي وجع. ايهم خلصنا كافي بكي. حور اي بعد توبة والله توبة. ايهم هم براحتك. حور بعد عني يلا. ابتعد عني، لبسني البنطلون، اباوع اصابع رجلي حمر دم، مسحت وجهي، تقرب الي بيده قلاص عصير، دفعت ايده بقوة، طاح القلاص بالقاعة، تبدى على الفرشة. حكى بهدوء. ايهم ما يخالف ما صار شي. طلع العلاج من العلاقة، قربه الي، كتفت ايديني، انداريت بصفحة، قعد قدامي، درت وجهي للجهة الثانية، جر وجهي بيده بهدوء. ايهم ليش ضعفتي؟ وين حور القوية؟ بعدنا بداية العلاج، ما لازم تستسلمين بهالسهولة، اغلبي المرض ما غالب انا اللي اعرفه، اغلبي المرض مغالب انا اللي اعرفه، انتي قوية ما يهمش لا مرض ولا شي، دائما تتغلبين على الاشياء بسهولة. شنو التغير؟ حور تعبت. باس خدي، خلى ايده على كتفي، باوعت له، ابتسمت. ايهم انا يمك لا تقولين تعبت، شدة وتعدي. حور ايهم دا اتوجع وهو الدم مو اتحرك بيهن، ليش ما قدرت امشي؟ ايهم بعد هواية حبيبي، خليش قوية مثل حور اللي اعرفها. هزيت راسي، طلع العلاج قربه الي، اخذته منه، طاح على ملابسه، باوعت له بقلة حيلة، والله شوية وابكي من القهر. حكى بسرعة وهو يأشر لي اسكت. ايهم عادي علي من تردين تبكين، شنو قلة ملابس؟ هسه ابدل، بس بالاول تشربين علاجك. سكتت عنه، شربني العلاج، خلى الموبايل بيدي، فتح النت، نظف الغرفة، مسحت عيوني من غواش الدموع. شوية وقعد يمي، باوعت للساعة ب12:04. لزم الموبايل مددني بمكاني، تمدد يمي، خلاني جوا، باس خدي، حك شواربه بخدي. دفعت حور يشكشكن. أيهم صح حادات حور، هن ليش يصيرن حادات؟ أيهم مو الشعر خشن وخدك ترف. غمضت عيوني، خلى ايده على ايدي، ما حسيت على نفسي من نمت. صحيت على صوته يحكي بالموبايل بصوت خافت، باوعت له قاعد بطرف الجرباية. ردت أعدل نفسي ما قدرت، لحيت على روحي بإصرار، صرت بطرف الجرباية. ردت بس أبعد نفسي ما قدرت، طحت للقاع، حسيت راسي انقسم من الضربة. ركض إلي عدلني بيده، خليت ايدي على راسي بوجع. حكى بحده يباوعلي بخوف، أيهم ليش هيجي سويتي ليش؟ حور ردت أنزل، ما جاوبني، هز راسه ما مقتنع بكلامي، خلاني بحضنه، مسح على جبيني دم بيده خفيف، فتح الجرارة طلع اللصقة جرح، خلاها على جبيني، مسح على وجهي بهمس بخفة، أيهم ليش العناد وليدي تأذين نفسك ها؟ سكتت ما جاوبته، باس خدي، أيهم لا تضوجين عادي، بس بعد لا ينعاد هالتصرف، هيجي راح تخربين على نفسك العلاج. دفعته واني ابكي، حور قول اني مليت منك ومن مسؤوليتك، علي من ساكت؟ أيهم امل منك؟ ضحك. حور اي والله متكفل بيه بكل شي اعرف، تعبت. عصر شفايفي بيده، نتر بوجهي، جفني، نزلت راسي امسح دموعي. أيهم ادفنك بقاعك اذا انعاد هالكلام اخر مرة، احذرك يا حور اخر مرة. مسحت دموعي نزلن بصمت، مسح وجهي بيده، خلاني بالعربانة، دخلني للحمام، ذب ملابسي، سبحني بيده، أريده بس يكمل ما طول، غسل شعري، نشف جسمي، لبسني ملابسي، طلعني للصالة، شغل التدفئة، سد الباب، فتح الضوء، جر الوسادات، قعد وراي بيده المشط والدهن، نظف إذاني بالمنشفة، مشط شعري بهدوء، كمل الظفرة بالكتر، لبسني طوق أسود، جر وجهي يبوس خدودي. أيهم فيش عافية وليدي. بقيت ساكتة، حضر الريوق ووكلني بيده، يحكي وياي ما أرد عليه وهو مستمر بالكلام. قرب اللقمة إلي. أيهم اليوم أجيب ليث والبنات تشوفينهم. حور لا لا. هز راسه يهديني. أيهم هاي هي، بس ليش ما تريدين تشوفينهم؟ حور خلي أطيب وأروح لهم. أيهم صار. مسح وجهي وإيديه بالمرطب، لبسني ملابسي، خلاني بالعربانة، طلعنا من البيت ما فهمت وين رايحين، ما صعدنا بالسيارة ولا بقى يدفعني بالعربانة. رفع النقاب من وجهي، دخلنا المنتزه صغير بس حلو، أشجار عالية، القاع بيها خضار، اكو عالم موجودة، عوائل. باوعت له، حجيت بهدوء، حور اريد اجيب ليث والبنات هنا. ايهم هسه؟ حور لا من اطيب. ايهم براحتك حبيبي. اشترالي شعر بنات، اخذته من ايده، باوعت للمصطبة، فراشة واقفة عليها لونها ابيض، انداريت له، خزرته، عرف شنو اقصد، هز راسه كاتم ضحكته. ايهم فغاشة. حور لا مو فراشة. ايهم نروح الها ونتأكد. تقربنا للمصطبة وطلعت فعلا فراشة. مشى بهدوء، قبض ايده عليها، تقرب الي لازمها بيده، فتح كف ايدي خلاها بيده. صدق حلوة بس اخاف اقرب وجهي الها لا تطير بعيوني. فلتتها من ايدي. حور طيرة حرة تحب الحرية، لا نقيدها بدينا، بس لان حلوة من تموت راح نتخلى عنها. ايهم من نسلهن. ضحكت بهدوء. صارت الدنيا ظهر، أخذ أكل جاهز، قعدنا على المصطبة، نزلني وياه شوية ورجع بيده عصير إلي وشاي إله. اتأخر الوقت بين السوالف والهوا والضحك، ظلمت الدنيا الليل، أحس تخت شقد ما افترينا وهو ما تعب. رجعنا للبيت، شارع فارغ، باوع يمين يسار، حكى بخفوت، أيهم لزم العربانة زين. حور ليش؟ أيهم لزميها زين. لزمتها بقوة، ما حسيت غير ركض بالعربانة. ضحكت بقوة، ذب النقاب بحضني. دخلنا للبيت، كعدنا بالصالة، تمددت بالكاع ميتة تعب. تمدد يمي، سد الباب برجله. حور تعبانة. أيهم تكسرت. حور حقك تعب. أيهم هسه واحد ينخمد مثل أهل الكهف ما يصحى. حور الساعة شكد؟ باوع للساعة بيده، حكى باستغراب. أيهم 2. الوقت يركض ركض. حور بس من زمان طلعنا، تأخر الوقت، ما حد ماكو برا بس احنا. أيهم أنا عبالي الساعة 12. رن الموبايل، طلعه من جيبه، خلى راسي جوا ايده، فتح الخط speaker، خلى على القاع، طلع جقارة شغلها يدخن، حكى بهدوء. أيهم حلمان بيه علاء، أدق عليك ما ترد، ظل بالي عليهم. حور يمك أريد أحكي وياها. أيهم نايمة من علاج. علاء دير بالك عليها إلا أنت ما ترجع. أيهم لا ما أقدر أرجع هسه. ليش صاير شي؟ علاء لا بس البيت بلا أخباراتكم ما له معنى. أيهم رحم الله والديك عزيزي، بس عقلنا وصرنا حبايب. علاء كذب. أيهم ولا تصدق يطبك مرض، أنا على أبوك لابو كلكم حتى أنت، يلا فارج. ما حكى وقفل الخط بوجهه. أخذني للشرباية، تمددنا بملابسنا، غمضت عيوني، حكى بهمس. أيهم الليل أقبل والوجود تسكت، بالليل راحة تستريح الجفون. علاء نظفت الفرن من الداخل، عدنا وجبة جديدة كملها العامل. دخل قيصر، باوعت له باستغراب، وجهه مقلوب، سلم على العمال، تقرب عليه، حكى بقلة صبر، يهمس بتمتمة لا أحد يسمعه. قيصر محتاجك بشغلة. علاء وهي؟ قيصر خليه نطلع بمكان واحكي لك. هزيت راسي، نفضت الصدرية، دخلت للحمام، غسلت وطلعت له. صعدنا بالسيارة، انداريت له أريد أعرف شنو الشغلة اللي مخلية وجهه ما يقص السيف. علاء احكي. هز راسه، ركن السيارة على صفحة، حكى بجدية. قيصر أيهم ما ناوي يطلق هالحور. علاء شنو يابا؟ قيصر أنت أقرب واحد عليه بس فهمني، يتركها؟ علاء الشغلة ما يحتاج لها تفكير، ما يطلقها لو تنطبق السما على الأرض، بس اللي ببالك محي أحسن، لأن عيب تطعن مرتين لو الغدر يمشي بدمك. فتحت الباب أريد أنزل، حكى بحدة. قيصر ترى أنا كنت أنتظرها تكبر، ما حجيت لحد بس السمر، وصارت تشفص بالكلام. شلون تريد بنت السايق وبنت فقر بهذا كلامها؟ تركت البنت بس ما تركتها للأبد، كنت انتظرها تكبر. انداريت عليه باستهزاء. علاء كان عليه من طلعت للخارج، ما كان ظليت هنا تنتظرها تكبر. فتح عيونه يباوع لي باطن خده. قيصر ما كنت ادري ايهم راح ياخذها، كل فكري هو يحب ملاك ما راح يعمل هالشيش، عبالي صخمان تفكيره تفكير يهودي. علاء ليش ما حكيت له، هو ما يعرف انت تريدها. قيصر من وصلني الخبر ساقعة نزلت على راسي، حلفت ما ارجع ولا اعذب نفسي، شحكي له تعال اريد زوجتك. علاء وهسه تريد تطلقها الخاطر انت تاخذها، هو غير متعلق بيها، يعدمك وما يخليها بيدك، هو اهلها ولاعب عليهم، تريد يسمح لك تتزوجها؟ شبيك قيصر، اصحى على زمانك، وانت شلون الك نفس تفكر بزوجة اخوك؟ ولك بالخيال ما افكر هالتفكير. قيصر والله احبها. علاء ما حد ما قال لك تبقى سنين هناك، وهسه على تالي وقت تريد تصير الك. قيصر كنت مخليها ببالي بس تكبر شوية اخطبها، بس خطوبة لحد ما تنضج اخذها، بس صار اللي ما بالحسبان، خرب كل شي. ايهم علاء راح تتعب نفسك وتشغل بالك بشي ما يسوى، واللي ببالك ما راح يتحقق ابد، اخذها مني. دنق على ستيرن ينقر عليه بهدوء. قيصر فات الأوان، بس شلون أقنع قلبه؟ أريد أطلعها من بالي وتفكيري أبد، والله مستحلة كل تفكيري، أقول أنساها وأنا وأحكي هيجي أفكر بيها. تعبت. على أبسط مثال هسه هي مو مريضة، وينها؟ ماكو ماخذها عنده، اتصل عليه خاف لا أحد يحكي وياها وتتعلق بغيره ويريدها بس إله، لو حتى تعالج ما راح يتركها، لو تموت روحها ما يتركها. طلعها من راسك لأن راح تبقى تعبان. قيصر لحد الآن عندي أمل يطلقها. علاء احكي عدل ووزن كلامك اللي تحكي بيه، اللي تحجي بيها هي نفسها زوجة أخوك، شلون إلك نفس تفكر بيها لو حتى تحبها؟ أدوس على نفسي ولا أفكر بهيجي شي. قيصر يابا والله خجلان من نفسي، بس تعبني التفكير بيها يا أخي، لا هناك ارتاحيت ولا هنا ارتاحيت. علاء وينك عنها من كان عمرها 6 سنوات؟ ها مو قلت لك يابا ترى جاب البنية للبيت، تعال وافهم أخوك أنت تريدها لأن هو فاقد يسوي هيجي بس لدفع الانتقام من فارس، ليش بقيت معلق هناك؟ ضرب ستيرن متخبل من كلامي. قيصر اي مو أعرف من أرجع راح نتخارب على آخر، خاف هسه بيناتنا كلام شوية مودة، بس لو أرجع ما راح يبقى بيناتنا حتى السلام. علاء شلون إلك عين تحكي وياه؟ شلون واجهه بكل صلافة وأنت اللي دمرته؟ نزل راسه خجلان من عملته السودة. قيصر قلت راح يتشافى وساعده، ما كنت أدري راح أدمره بالزايد وأزرع ندبة بقلبه ما أسامح نفسي عليها طول عمري، لو ميت ولا خاطي هالخطوة. علاء ما أعرف منين يتلقاها من شاهر، قيصر، ملاك، سمر، آصف، ومنهم كلهم. شلون تحمل وبقى عايش وهسه راجعين إليه تريدون تدمرونه أكثر؟ عصر عيونه، مسح وجهه يصبر روحه، هز راسه موافق لكلامي. قيصر صح كلامك، غلطة عمري فرقت الأخوة. قيصر صح كلامك، غلطة عمر فرقت الأخوة. علاء هو لو ما يحبك ويحترمك ما كان فرح برجعتك، حاول تصالح الخلاف البيناتكم، الدنيا ما تسوى وهالشي قديم، لا تعيد الماضي. حور طلعها من راسك أحسن. قيصر استغفر الله العظيم، هو هيجي لازم يصير بس مو بيدي، بس أشوفه لازمها أحترق. علاء هي بقت يمك، يا ترتب حياتك وأمورك الشخصية، تلتهي بسوالف ما لها معنى وتخلي تفكيرك السلبي يسيطر عليك. هز راسه، حرك السيارة، حكى بهدوء. قيصر ما مرتاح للهدوء اللي هو بيه، إيش عجب سكت عن آصف؟ علاء كاظم أخذه. قيصر اي وربك فلا انتبهت شفته أخذه بس ما أعرف وين. علاء رجعه لبيته. قيصر لا ربحنا. علاء من زمان ربحانين بخبالكم. ضحك بخفة. رجعنا للبيت، تلقتني الزلمة مالتي بحمد ترعب. باربي اليوم راجع من وقت. علاء خلصنا من وقت. قيصر وانت شعليك يرجع ما يرجع شعليك؟ باربي مو اقوم احكي وبعدين تزعل. قيصر لا زبلي اسمعك. باربي شكرا، هاي من اخلاقك العالية. اندق الباب، راح قيصر فتحه، طلعت وراه على صوت صفوان، دخل متخبل يحكي مع قيصر يأشر بيده، خليت ايدي بجيبي تلوق الشماتة بيهم. قيصر كل هذا صار واني ما اعرف له عيب. صفوان لا تستهزئ ابني، منين له ممنوعات بالسيارة، هاي سوالف اخوك. قيصر اخذ نفس، هدي روحك ما تسوى. صفوان لا تسوى الدنيا، التهمة باطلة. علاء كسر خاطري والله، احكي لي شلون اخذوه يمكن لحق عليه. صفوان صار تفتيش بالسيطرات، لقوا ممنوعات بالسيارة واخذوه، وانتظرته يومين وهو ما راجع، قالوا نحقق وياه بس وين اليوم؟ رحت لهم قالوا ما عندنا سجين بهالاسم. قيصر يعني اتغلف الحلو، الله يفك اسره، تفضل برا ما انها خلق. صفوان انت ايش تحكي؟ اقلك اخوك هو سواها. قيصر ليش التهمة؟ ترى اخويا صغير ما يعرف هالسوالف، لا تذبون بلاكم علينا. بهت وجهه، حكى بتوسل. صفوان ساعد قيصر، يبقى ابن عمك عمر الدم ما صار مي والتهمة باطلة. قيصر أحد قال لك شاد لي رتب على كتفي، ما تفارج الخاطر ربك. صفوان وين ضحى وهي تقدر تساعدني؟ قيصر ما موجودين. صفوان يصير خير يا أيهم، أنا إلك يا ابن الحرام على أمثالكم. طلع من البيت متخبل، سد الباب، هز ايده، طلع الموبايل، رن عليه شوية وفتح الخط، فتح speaker، أشر لي أسمع وياه، خافي ضحكته. قيصر ها ايش سويت مع عمك؟ أيهم عمت عينه، ياهو منهم؟ قيصر صفصف. أيهم يا ساتر ايش صاير وياكم؟ قيصر كل الخير بس قالوا انسجن بتهمة باطلة. أيهم اوف شنو هالخبر؟ قيصر تشاقوا وياهم؟ أيهم اي شوية نلعب، صار هو ساكتين حتى صارت الدنيا ضوجة. قيصر شقاك ثكيل أيهم من يوم يومنا ثكال، ما نلعب بخفة بس بالهمسات. قيصر عافية ابن شاهر وين انت؟ أيهم اشتعلت روحه بالمول اشتري حلويات، تريد مصاص؟ قيصر خليها الك. أيهم لا عيب، ما يرد الكريم الا البخير. علاء شلون صارت؟ أيهم احسن. علاء ما راح ترجعون؟ أيهم لا. قيصر ليش؟ أيهم هنا هدوء وهم فترة العلاج مخربة نفسيتها. قيصر صوجك. أيهم ابني وغلط انا شعلي. قيصر كاظم مرتب لك السالفة. أيهم ايدي اليمين. قيصر شلون اثنين؟ أيهم طبعا بحضورك. قيصر شلون سويتها؟ أيهم ما دخلك لأن ما فاضي، بس مازن وكاظم ما قصروا. قيصر فكرتك؟ أيهم اي. علاء اليوم اجيك. أيهم جيب ليث وياك. علاء خوش. قفل الخط مبين ما فاضي، حك راسه. دخلت للصالة، أمي قاعدة بيدها السبحة تسبح، بست راسها قعدت وياها. دخلت جواهر باوعت لي، حكت بضوجة. جواهر حاكي زوجتك رجاء. علاء ليش ايش صاير؟ حكت بصوت ناصي. جواهر ايدها طويلة. علاء اكتليها. جواهر هو انا لو اقدر الها ما اقتلها. طلعت من الصالة لقيتها بالمطبخ تطبخ فاصوليا، جريت اذنها، باوعت لي ما مهتمة. علاء جواهر اكبر منك عيب كل ساعة وكاتلتها. باربي المنغولية. علاء دي يلا بالله. باربي هسه تركنا منها. حور ليش ما رجعت؟ علاء فترة علاجها صعبة وإيها مبقيها هناك قاضيها عليها سهلة وسهلة. فترة علاجها صعبة وإيها مبقيها هناك قاضيها عليها سهلة وسهلة. باربي يعني صدق صعبة علاج؟ اي كان غير شلل. باربي كاسرة خاطري هالبنية والله. حضنتها من اكتافها وردن خدودها الزرق. علاء ونحن ما انكسر الخاطر؟ باربي لا. علاء ان الله. باربي وباربي. علاء خلي تولي. باربي مو اكسر الجفجير على راس المنغولية. علاء ولك عيب. باربي باوع هي خبيثة وتخبث وياي بس ما عبالها اني احقر وانذل منها. علاء مقرودة يا حور. باربي عافية اسكت هي غير فاهية. اع. علاء اعقل منك. باربي حتى ايهم احسن منك. علاء اي طبعا احسن مني غير اخويا. ضربت التفكير بالجدر، خفت منها ردت اطلع لحقتني والعياذ بالله منها. لليل اجى عقيل، اخذت ليث طلعنا بالسيارات لبيتنا، وكاظم ومازن رايحين قبلنا. الى وصلنا للبيت باوعت للساعة دقت 11:15. دخلنا جوا مخلي كراسي بالحديقة وميز بالقاع. سلمت عليه باوعت له حكيت بهمس. علاء قاعدة؟ ايهم لو قاعدة اقابلكم. علاء بعد وقت ايش عجب نامت؟ ايهم من العلاج صرخت تعبت ونامت. شوفني ايده صايرة خريطة من العض والخرمشة. علاء يلا عادي ياما كنت تقتلها خلي تاخذ حقها. كسر رقبتي بضربة. الكل باوع عنا باستغراب. ايهم صفنا والمطايع. عقيل راح تطبقون هنا؟ راح تبقون هنا؟ ايهم ايه احسن. مازن عيش احسن يا ول، هين راح يزيد المرض عليها اذا ما تشوف احد. ايهم لا بالعكس. كاظم حكى الدكتور. عقيل سالفة آصف انت وراها؟ ايهم ايه. عقيل بربك هسه هو وين؟ ايهم بالنعيم يتقلب من الراحة. ايهم يستاهل. مازن انذل من هذا ما شفت طرقاعة براسه. قيصر بكل سالفة وحشر روحه خرب روحك. على اجا صفوان. ايهم اعرف خلي بعد يعتب الباب. كاظم وتالي يبقى هناك. ايهم ايش دعوة هن 4 5 سنوات ويطلع ما يتحمل قابل. قيصر هي مال كلاوات 4 5 سنوات امسحهن ممنوع احسن. قيصر هي مال كلاوات 4 5 سنوات امسحهن احسن ممنوعات. تعرف شنو يعني وش قد مدة السجن على كل غرام؟ ايهم هذا هو المطلوب. عقيل انت خليتهم بالسيارة؟ ايهم شنو بويا وين قاعدين؟ فيلم هندي لا شفته ولا شافتني هو يبلع عندكم علم لا حتى داخل بيهن ما اعرف تغشمون برواحكم. لا انا بس خليت كاظم ينطيهم علم يفتشون السيارة يمكن يلقون شي، ومثل ما قلت لقوا ممنوعات عنده الاخ ما مأمن الدنيا امان عليه. ومازن مشى الشغلة. عقيل يريدك تساعده وضحك. ايهم مو يدلل كاظم ما قصر خيرك سابق. ايهم على راسي صفصف وابنه. قعد ليث بحضني لزمت ايده باردة جريت القمصلة عليهن. كاظم اعيوني على ابنك من زمان بس استحي منك اريد اخذه. باوع ليث حجى وهو يأشر على كاظم. ايهم تعال تفل بوجه عمو. شاله بحضنه قربه على كاظم تفل بوجهه. كاظم مسح وجهه خلى ايده على راسه. كاظم على راسي يا ابن وغلط. ايهم لا تحكي عليه هذا الدب. حجاها وشال ليث خلاه على الميز. هذا الفطير يضحك صفق بيده. دنك كاظم يقرص خدوده. كاظم ولك انت شنو من بشر تنقرط ليث ايد ليد اخ. مازن شنو يول. علاء يريد اخ. قيصر يدلل على عمه. باوع عنا شغل جقارة حكي بسرعة. قيصر واحد منكم يحبلني. عقيل بالخدمة. ايهم ليث قوم تفل بوجه عمك. اندار يباوع له ببراءة. ليث كيشل. ايهم اي بوجه قيصر. جريته الحضني لفيته بالفروة. علاء لا تعلمه على هالسوالف كافي علينا انت. اندار يباوع له حكى بتساؤل. كاظم وهذا الحارس يبقى بالتوقيف. ايهم خليه يطبه مرض. مازن هالساعة الولد حكالك كل شي عجل اش بلاك مخليه هناك. اندار يباوع لي باطن خده يحكي بعصبية. ايهم مو قلت لك هل آصف ورا هالشغلة ما سمعتوا الكلامي. على تصرف وياه. ايهم هو انا مداري. قيصر شغلة شنو؟ كاظم قبل ما ترجع رادت زوجة علاء تروح لأهلها وأخذت ليث وياها راحوا مع الحارس طلع بيهم من غير طريق صار وياهم حادث. قيصر شنو السبب شنو اللي من صالحة سواه؟ أيهم متواعد مع آصف يذبهم بغير طريق. قيصر ليش؟ أيهم ما أعرف ايش قد سألته كان هذا رده. قيصر شلون تواعد مع آصف ويمتى؟ أيهم منطيه مبلغ متفق وياه قبل شهر إذا راد يوصل أي أحد من أفراد البيت يذب بهالمكان. قيصر خليه بالسجن لحد ما يصير رجال ويطلع. علاء يعني أنت ما تجاهلت القضية؟ أيهم لا لحد الآن لحد ما عرفت كل شي بس ما حكيت لحد. عقيل من زمان أنت ما تحكي لحد. أيهم أحسن شي. كاظم البارحة صارت سالفة ما تسولف. مازن لا سولفها. كاظم مو ما يصدقون. مازن اسمعوا الكذب عند كاظم وقطع. أيهم شبيها الإيجة؟ كاظم البارحة اجا زلم شاي السيف قطع ايدين ورجلين الولد. أيهم أوف قوية. عقيل بس لأن قال زوجتك حلوة. أيهم يمعودين وجت الدنيا بينا شبيك حمت. مازن وين قاعدين يا ول عجل ماكو دولة وقانون. كاظم كيفكم لا تصدقون. قيصر لا صح كلامك كاظم بس نغيره للبسامير. أيهم انشب عزيزي. على شنو السالفة شهالكذب هذا؟ كاظم مو قلت ما أحكي ما تصدقون. يحكي ويضحك وأيهم مسايرك. قاموا الولد من مكانهم سلم عليهم وراحوا وبقينا قاعدين باوع له. قيصر حكى بهدوء. قيصر إلها علاج؟ أيهم هم. علاء ما تشوف حالتها متحسنة أحسن من قبل؟ أيهم لا بس تتعذب ماكو أي تحسن. قيصر وتالي. أيهم أطلع بيها للخارج هنا ماكو علاج لحالتها. علاء وشغلك. طفت جقارة بالنفاضة رفع راسه يباوع لي حكى بهدوء. أيهم استقال منه. فتحت عيوني بصدمة عاطب بوجه سبقني بكلامه. قيصر دنشب لك. أيهم على شنو أنشب أبقيها بهالحالة؟ قيصر بس مو تستقال من شغلك أنت مو تحبه وهذا حلمك. أيهم تراب لرجليها الرتب حالتها فرد مرة كل يوم تشهق من وجعها أخلي إيدي على خدي أنتظرها تموت حتى أتصرف. علاء بس مو هيجي أنا سمعت تقدر تطلع خارج البلد لمدة شهر لأن ظرف خاص. قيصر يمكن إلغى هالقرار. أيهم لا بعده بس شهر شنو يكفي يمكن علاجها يطول 4 أشهر ولا سنة شو معرفني أني؟ قيصر ترى أكو هناك دكاترة أخصائية بهالمرض لا تسدها. أيهم طرحت حالتها عند أشهر الدكاترة هناك وكلهم يقولون على التمارين تتحسن حالتها والعلاجات بس أنا اللي أشوفه حالتها تزيد ما تنقص. قيصر أخذها أنا. خزرت سكت باوع له ببرود زفر الدخان للسما رجع أنظاره إله. أيهم لا. علاء هسه أترك السالفة كلها وتال وياك مع الحبوب. أيهم ما عليها شي طبية ما عليها شي طبية. علاء شلون يعني؟ أيهم بس تتركهن ترجع تتذكر كل شي قبل يومين ما شربتها حكيت لي سوالف قبل. علاء اي خليها تتذكر شكو بيها. قيصر يا خوفي هالحبوب تنخر ذكرتها. أيهم علاء كم مرة انطيتها باليوم؟ أيهم مرتين مرات 3. قيصر وهيجي تنسى كلشي؟ أيهم مرات أنا تنساني. علاء شنو تستفاد من كل هذا؟ أيهم أحسن ما تتذكر وتعال أخذني لأختي. قيصر وإذا قالت أخذني إلها ترى أختها. أيهم هسه خلي أطيب وترتاح شوية آخذها إلهم. علاء لهلها. خزرني بحدة، ضرب الميز بيده، أشر لقيصر أسكت. أيهم أنا كل أهلها، مجرد تشوفهم وترجع لي معلوم. قيصر إذا رادوها. أيهم محسب الكل شي. علاء يعني أيهم ما يقدرون ياخذونها. قيصر شلون؟ أيهم غير مسجلة باسمي وأنا الوصي عليها. قيصر طاح حظك يا عار. أيهم عار لو بارد. علاء تبقى بهاي حالتك؟ أيهم شبيها حالتي؟ علاء تعالج يمكن ترتاح. أيهم اي شنو أقول للدكتور عالجني ولا شنو؟ قيصر تستهزأ حضرتك؟ أيهم لا بويا العفو منك. قيصر صدق تريد ترجعها لهلها لو تشاقة؟ أيهم أرجعها شنو أحكي عدل؟ أعرفها عليهم وهاي هي. علاء مو أختها شمس لو أنا متوهم؟ أيهم عدها 4 أخوان وخوات 3، أريد أخذها إلهم. علاء ولك شنو السالفة؟ دخت وحق ربك فهمني. قيصر غير يحكي. أيهم والقنادر شبيكم، أمها حنين وأبوها خالد صح لو لا؟ قيصر إيه. أيهم إخوانها 4 من أبوها وأمها، وخواتها 2 من أبوها وأمها، وأختها شمس من أمها. قيصر خالد يدري هاي بنته؟ أيهم إيه. علاء شلون عرف؟ أيهم أنا قلت له. قيصر يعني أنت حكيت وياه؟ أيهم إيه. أيهم هم. علاء شلون سكت وعادي عنده؟ أيهم عارات. قيصر أقسم بالله على هذا كلامك من صدق عار. علاء أخوانها يدرون؟ أيهم لا، بعدين فاتحهم بالسالفة، بس إذا أريد أسلمها بيد شمس هي أولى منهم. علاء خرب عقلك. قيصر أخوانها مثل أبوها لو شنو؟ أيهم لا، زلم والنعم منهم مو عارات. قيصر أعتقد هم أكبر منها. أيهم إيه، لأن حنين من طلقت من العار مالها كان عندها 3 ولد منه، تركتهم تالي زنبرت وتزوجت فارس الخيخة، دقته بخيانة ورجعت لرجلها، فلفلت عليه من رجعت له، خلفت بنات 2 وولد. قيصر احكي لها كل شي خل تعرف نفسها هي منو، لا بالأخير تصدموها. احكي وياها بهدوء حتى تستوعب الأمر. فتح عيونه مصدوم، هز راسه بلا. أيهم لا يابا لا وربك تموت بمكانها. قيصر مردها تعرف. أيهم أروح أقول لها أنت بنت حرام وبهذا وضعها؟ قيصر هاي هي براحتك. علاء أنت مو قلت صايرة تشوف أشياء مو زينة؟ أيهم أول مرة بعبالي جواهر طقتنا بواحد، بس طلعت من المصح. تتخيل أنا من دخلت كانت بنية ميتة على الباب، هي عبرت من فوقاها وصارت تتخيل، بس ما حكيت لها. قيصر ليش هيك سويت بيها؟ نزل راسه، زفر أنفاسه بحيرة، رفع راسه يباوع له. أيهم ما أعرف. قيصر وهسه شلون بطلت تشوفهن؟ أيهم اي صار فترة ساكتة ما جابت طاريهم، من سألتها قالت ما شفت شي. قيصر أخاف تهلوس من الحبوب وتنطيه إياه إلها. أيهم لا يابا، هذن بس فقدان الذاكرة مؤقت، إذا ما تشرب اليوم ترجع تتذكر كل شي وما بيهن أضرار. مخبل حتى أنطيها هيك نوع. ظلينا لي وجه الفجر وياه، صارت الساعة 6 الصبح. أخذت ليث رجعنا للبيت، فتحت باب الغرفة خليت ليث بمكانه نايم، ابتسمت ومشيت بهدوء إلها نايمة ودافرة الغطا، جريتها لحضني غطيتها زين، لو ما الله ستر كان خسرتها بذاك اليوم الزرقة. فتحت عيوني نايم يمي مخلي رجلي على رجلي، حسيت بيهن دفعته شوية، فتح عيونه يباوعلي بنعاس، تقرب إلي أكثر، حكى وهو مغمض. أيهم بزونة تحوسين من الصبح حور، مو شبعت نوم بس رجليك على رجلي ثقيلات. فتح عيونه قمز من مكانه، حكى بعدم تصديق. أيهم صدق حوري حسيتي بيهن؟ حور اي والله. وقف قدام الشرباية قومني من مكاني، وقفني على رجلي، حسيت حديد من الوجع، خلى ايده على خصري وايد الثانية لازم ايدي، نزلن دموعي، عضيت شفتي بوجع. حور أيهم ما اقدر اوقف. أيهم اسندك انا روحه الايهم. حور يوجعني هواي ودا اموت. أيهم من عمري على عمرك لا تضغطين، انا اقوى بيك. حور خلي ارجع لمكاني عافية ما اقدر امشي. أيهم 5 دقايق بس لازم تمشينهن، بس لازم تمشيهن وليدي. حور والله ما اقدر. أيهم مسح دموعك كافي بكي. هزيت راسي مسحت دموعي، عصرت ايده اللي على خصري بوجع. مشيت شوية وطلعت روحي، اختنكت هواية من الوجع، أنفاسي تخربطت، بهذلت أحوالي. شالني بيده، خليت راسي على كتفه بتعب، روحي انمردت من البجي، صداع براسي. خلاني على الجرباية، خلى الوسادة ورا ظهري، غطاني زين. قعد قدامي، لزم ايدي بيده ورجع شعري اللي ورا من خدي، مسح وجهي بالكلينس، لزم ايديني بقبض عليهن بيده، رفعهن لشفته، شمها بقوة، باسها، تنهد براحة. أيهم آخ يا روح أيهم، وربك آخذ حقك منهم، كل دمعة نزلت من عيونك تيزاب على أجسادهم. حور والله تعبت، أريد بس أطيب. أيهم ما أخليك هيجي وليدي، ما أخليك ولا أتركك لحظة وحدة لحد ما تطيبين وترجعين أحسن من قبل. حور ما أطيب بعد، انشليت، نزلن دموعي أشهق. حضني بقوة، همس بخفوت أيهم إيش هالكلام؟ ها بالعلاج ترجعي لي أحسن من قبل. مسح دموعي، جاب العلاج، طلع الزيت، خلاه على رجلي، رجعت مثل وجع قبل وأكثر. دفعته بيدي، شاف ما أنطي مجال، شد ايديني بالجرباية، خلص قلبي من البكي، لا أقدر أحرك رجلي ولا ايدي. لحد ما كمل لبسني ملابسي، غسل ايدي، قعد يمي، حكى بتوسل وهو يمسح دموعي أيهم اليوم آخر يوم أشير حالتك عند الطبيب اللي وصفوه إلي، شفت عنده علاج يريحك من هالوجع ويرجع صحتك، لو حتى نتأخر بيه عادي. ما حصلت نتيجة منهم قبل أطلع بيك الخارج، كافي بكي وليدي. حور كل يوم كل يوم هذا الألم، حتى راسي صار يوجعني. أهم أنعل أبو. مسد على راسي، دنقت بحضنه، خرز ايديه براسي يمسد بهدوء. غمضت عيوني، صارت بي حالة أتعب من البكي والوجع، أنام بسرعة. فتحت عيوني، رفعت راسي، باوع لي يمسد على كتفي بيده الموبايل، باوع لي ابتسم، قفل الموبايل خلاه على الميز، حكى بخفوت أيهم شلون صرتي؟ حور أحسن. أيهم وين صافنة؟ بحلقك حكي. حور أريد أرجع للبيت. أيهم شوري نفسك أكثر، تريدين هسه أخذك لو تريدين من الطيبين توقفين على رجليك؟ حور لا خلي أرجع. أيهم خوش بس مو هسه بالليل. حور ليش؟ أيهم ما نلحق هسه، عندنا تمارين والعلاج والحجز عند الدكتور. حور يعني أروح للدكتور؟ باوعلي ما عاجبه كلامي، حكى بنرفزة أيهم إيو هسه يكيف. حور يا يكيف يا فرح، هو غير مريضة. أيهم شو ما تلصمين، أنا أوديش بس خوفي عليك أكثر من غيرتي، إلا ما أطببك عند دكتور، لو تتقلبين قدامي بالموت، وهسه نلصمي لا ألطمك على حلقك. حور تدري أيهم بس لا تعصب. أيهم هسه راح تشفصين شفصة بقد صماخك، وأجيبك بدفرة أخليك تركضين على رجليك. حور ترى أنت والله بطران، أني مكسرة، ولا تقول بنت شابة، أمراض الدنيا بي تريده، أمراض الدنيا بي تريده يترك هالممرضات وجمالهن ويركضوا على وحدة طايح حظها من كل الجهات. أيام هو ما يباوع حتى الرجال كبير بالعمر، بس أنا ضوج ما متعود والله، طقت براسي أخليك مكسرة وأنا أداريك بلاها هالدكتور. فتحت عيوني بصدمة، لطمت على خدي. حور صخام بوجهي تريد أبقى مكسرة. لزم ايدي يحكي بلهفة أيهم باوع حوري ما يحتاج علاج وهالسوالف، خليك مكسرة أصلا ايش حالاتك، بس أنا يمك تبقين قدام عيوني، لا تمشين بدون رأيي ولا تطفرين هيك أحسن، أصلا الشلل راهم لك. خليت ايدي على راسي. حور أيهم خابر علاء أريد أحكي وياه. أيهم أحكي وياي أنا أخليه يولونه هالكلاب، شلك بيهم؟ حور زحمة اتكسر وانجلط بنفس الساعة. أيهم حتى تقدرين تتجاوزين المرض تكسريه، هسه انجلطي باكر أنا أشوف هيك أحسن. أيهم حتى تقدرين تتجاوزين المرض تكسري هسه وانجلطي باكر أنا أشوف هيك أحسن. حور راح أبكي والله. أيهم سكتنا بس اللصم بدون عوي. حور ربي شافيني لأن تعبت من سوالفه. أيهم شوفي خلي أتغزل بيك حتى تطيبين. حور هذا مو غزل هذا علاج. أيهم أدري بيك تتعالجين بكلمة مني بس أنا أشفق عليك. حور إي أتغزل هسه أقوم من فرحتي أركض للحمام. أيهم ليش للحمام؟ حور حتى أتقيأ. راد يضربني، خليت ايدي على وجهي، شال ايدي طق اصبع. حور هسه اترك طق الاصبع، تعرف تقرأ شعر؟ أيهم شعر الراس. حور أيهم وجع. اي أعرف. حور شلون تعلمت؟ صفن بوجهي، مسح على شعري وحجى بهدوء. أيهم من جنت صغير أحب أكتب وأطبعها ببالي، لو حتى ما حلو بس أقضي وقت، صار الكتاب والقلم رفيجي. حور بس وين كنت تكتب وشلون عرفت تكتب؟ ابتسم باستهزاء، حجى بعدم أهمية. أيهم بالمصح. حور مصح شنو؟ أيهم الأمراض العقلية. حور يعني أنت دخلت لهالمكان؟ هز راسه بتأكيد. حور يا شقد طولت هناك؟ ارتجى على تاج الجرباية، طلع جقارة يدخن، صفن علي. أيهم انسي ما أحب طاري هالموضوع. حور آسفة أيهم وربي ما كنت أدري. أيهم ليش أنا ناسي حتى ذكرتيني بيه؟ هذا الدمار والدمار ما ينسى بسهولة. حبيت أغير موضوع لأن من صدق خفت منه. وجهه يحتد مع كلامه، يمسح على شعري بقوة، شقد ايده ثقيلة، يمسح أقوى. حسيت فروة راسي تقطعت، بس ما يدري بروحه شارد بوهن. فززته بكلامي. حور اقرالي من اللي حافظهن. أيهم شنو النوع اللي تحبين تسمعينه؟ حور عني الوداع الإبداع الأبدي. أيهم هو طوى الصفحة وأنا حرقت الكتاب. حور هواي حلو، شلون تعلمت تقراهن؟ أيهم كلمة ترهمينها على كلمة تخلينها ببالش راح تطلع حلوة. وعن شنو هالكلمات؟ فراق، فرح، وهن، حزن، وجع، موت، أيام صعبة. حور تعرف تقراهن بالفصحى؟ أيهم إي. حور اقرأ بس كوني عن. خليت ايدي على شفتي بحيرة، اريد اطلب طلب غريب. صافن بوجهي ينتظرني احكي. حور بكيفك لان ما اعرف بيهن هواي. أيهم وأعرف أن المسافة طالت إلى أن نسيت الطريق. عموما كنت من أعز العابرين. حور والله يجنن، أريد تكتب لي بكتاب. أيهم خليك أنت تكتبين مو أنا. حور شلون وأنا ما أعرف بيهن؟ أيهم أعلمك على الأساسيات وخليك محترفة بالشعر الفصحى. حور بس شلون؟ أيهم أي كلمة تدور ببالك هسه. رفعت عيوني للسقف، باوعت له، حكيت بهدوء. حور مثلا إنما. أيهم حلو، والكلمة الثانية بدون لا تفكرين يكون هي براسك بسرعة نطقيها على لسانك. حور الأموات. أيهم وبعد. حور بس. أيهم هسه طلع لك جملة عن الشوق، إنما الأموات أحياء في عيون الفاقدين. فرغت شفتي بتعجب. حور أنت وقيصر مثل الكلام. رفع حاجبي يباوع لي، حكى بهدوء. حكيت كل شي بدون تفكير. أيهم هم شلون يعني؟ حور مرة هو هم حكالي. أيهم حلو. حور بس شلون تعلمتوا؟ باوع لي بنظرات مطولة، حكى ببرود. أيهم الفرق هم تعلموا بالجامعات وأنا بالمصح. حور ليش ما تنسى؟ أيهم لا تذكر روحك بهالشي. أيهم ضحك ليش هي بيدي؟ تعرفين شكو داخل المصح؟ هزيت راسي بلا، جرني حضنه أكثر، باس راسي، همس بثقل. أيهم أحسن. حور شلون رتبت حياتك ورجعت بشغلك؟ أيهم كان حلمي أصير شي قوي مع الدولة وحققته، وكلهم كانوا ضدي، بس اكتشفت ما حد ما يحبك بقد روحك، انت اللي تذلينها وتصعدينها وبكيفك، يا اما تخلين روحك الك مقام عالي يا تخلين نفسك مع القاع. حور صح كلامك، اريد اصير ممرضة. ايهم وتطقطقين بالممر طق طيق. دكتورة حوري لا بويا شيليها من راسك. حور ترى حلوة هالمهنة. ايهم حتى كل يوم اجيك مريض. حور بس اخاف من الدم. ايهم حبيبي مو شرط تكون ممرض. حور لعد. ايهم قاعدة على الباب المستشفى وصيحة الله يساعدكم. حور تقلد علي. ايهم انا هيجي تظنين بي؟ حور انا. هزيت راسي بلا. اخذني للحمام، سبحني، ظفر لي شعري، خلاني بالصالة، سد الباب والبردات، شغل الضوء، شغل التدفئة، خلى الجقارة بشفته، قرب الصوبة مني، اختنقت من الحرارة، اذا احكي يقتلني اعرف. سترت على نفسي وسكتت. جاب الريوق، قعدنا نتريق سوا، لفات صغار اخذتهن من ايده وحكى بهدوء بيده كوب الشاي. ايهم شو اسمه؟ حوري اريد احكيلش عن واحد اعرفه وانطيني رايك الصح. حور اي. ايهم باعي هو متزوج وش اسمه يحب زوجته، بس غلط وياها هواي، يعني دمرها، بس هو يحبها مو بيده اللي يسوي. حور شلون يحبها ويأذيها؟ ايهم ما هو مو بيده والله. حور لو حتى مو بيده بس مو يأذيها وتالي احبك. ايهم لتشوفيه مو بيده. حور هسه انت ليش مقهور؟ حك انفه بالعريق، حكى بحده. ايهم شو اسوي انت ما تجاوبين زين. حور يمكن مأذيها وتقدر وما تقدر. حور يمكن مأذيها وتكدر تسامحه. ترك الكوب من ايده، عيونه تتنقل بين عيوني بضجر. أيهم ما أظن. حور ليش؟ أيهم هي صح صغيرة بس قوية رغم كل شي، بس عدها كرامتها خط أحمر لو حتى يموتها تحجي عليه، ومن كبرت زادت بحالتها، صارت حتى ما تهتم له، بس قدر يسيطر عليها بحبوب، فقدت ذاكرتها حتى قدر يسيطر عليها ويرتاح شوية. حور يشربها حبوب وتريدها تسامحه؟ أيهم مو هي عنيدة وصاحبة لسان تشبع كتل وما تنطب نفسها، ما أقدر عليها غير بهاي الحالة. حور إذا يريد يصلح غلطته يطلقها، إذا هي صدق قوية وعندها ذرة كرامة تلملمها وتتطلق منه، ما راح توقف حياتها على رجال. بهت وجهه، مسح عيونه مصدوم. أيهم بس هو حاول يصلح غلطة شوية، يعني يرجعها لأهلها ويرجع أولادها إلها، يخليها تكمل حلمها. حور يخليها تتطلق وينطيها حريتها ويصير عندها كرامة وتوزن عقلها وتبطل سوالف. أنا ما أعيش بلا أموت واختنق خنق الحمزة. شلون؟ حور ويخليها تتطلق وينطيها حريتها ويصير عندها كرامة وتوزن عقلها وتبطل سوالف. أني ما أعيش بلا أموت واختنق خنق الحمزة. خنقج الحمزة. شنو خنقتها؟ عاطب وجهي جفني. أيهم دولي صوت اللي يحكي وياه، شنو تعوف؟ هو بحاجتها غير يموت بمكانه. حور لعد ما مات من حرمها من أولادها. أيهم هو صح كلامك، بس هي بيده خاطر الله، إذا تقرب ابنها عليها يموت، إذا باسته ينتهي. انت تحجين بكيفك. حور هو مو ابنه. باوعلي نزل راسه وجهه أحمر يريد يحكي يسكت. أيهم إيه ابنه. حور أكو واحد يضوج من ابنه؟ ترك الجقارة من إيده عالصينية، زفر أنفاسه بعصبية. أيهم مو هو ما لقى أحد يسمع له يفهمه غيرها، ويخاف لا تتركه وتريدهم أكثر منه. حور مريض عيع شنو هاي؟ خليه يحكي وياها، يقول لها أريدك تهتمين بي أكثر منهم، ما بيها شي. أيهم أريدك تهتمين بي أكثر منهم. حور إيه خليه يقول لها. جر شعره بيده، رجعت اللي ورا، باوع له باستغراب، عض اصبعه خازرني. أيهم انعل ابوش لابو شاهر، انعل ابو ابوك، انا احكي مع وحده خبله تنصح وما تنفذ اللطم. حور ايه وش بيك وياي؟ والله ما اعرف سالفتك شنو. هسه صديقك خليه يدبر حاله، مو غلط خليه يتركها، والله لو اني يمها اقول لها تطلقي او اشردي ديلا. ايهم لا هي البربوق لعبتها شردت مو جديدة عليها. حور عافية عليها. جرني من شعري، دفعتك ومخني، عضيته من ايده، اشر لي على الاكل صاير نار، ما اهتميت له، شسوي له؟ ايهم تسممي يا بربوق. حور يلا اكل راح ننجلط. ايهم الله ياخذك. حور عادي كنا راح نموت. ايهم ها هيجي هسه الطمك على حلقك كون تلصمين للأبد. حور بعد أحسن والله، حتى ما أشيل ذنب أحد أبقى ساكتة. أيهم دي يلا أحكي حتى أسبحك بالروبة. حور بس والله طيبة طعمها خرافي، كل يوم جيب لي منها حتى أخذ العلاوة، حتى أخذ العلاوة شوية. أيهم لا لا روحي له، قومي روحي إله. حور يا حياتي وربي مشتاقت له. ضرب الصينية، قعدت آكل، شسوي له هو أعصاب أقتل نفسي مثلا؟ أيهم شوفي لك بربوق تلصمين وتسدين بوزش لا أسقطك هنا. حور هو أني متسقطة، ضربة وحدة وأقوم أحبي على إيدي. قام من مكانه يحكي بعصبية، ملامحه جدية، حكى بسرعة. أيهم إذا أبقى هنا راح أكفر بيك، أعرف بنفسي أخليك مع القاع. راد يطلع صحت وراه. حور تعال تريق، وين تروح يا عيني؟ أيهم أنا على أبوش لا أبو يقعد وياك بنت الكلب. حور أيهومي. أيهم وجع النايم بقبره وغلط. حور تعال أنطيني الموبايل وروح الله وياك. ذبه بحضنه وطلع، رجع الباب بقوة، أسمعه يغلط علي ما خلى كلمة ما حكاها. وأبوك وأمك أنت هيك وهيك، حتى على روحه يفشر كلامه ما يلبس عليه ثوب. هزيت إيدي، فتحت النت، شبعت بس آكل هيجي. أخذني الواهس بالموبايل، دخلت بحساب علاوة، راسلته شوية ورد علي، بقيت أحكي وياه. دخل وهو باوع لي ما عجبه، نزلت راسي بعدم أهمية. حكى بضوجة. أيهم إي راسلي تكيفين. حور طبعا. أيهم تشبي. حور ترى هنا أملص إذاناتك. حور سكتت والله. سكتت، هو سكت، قعد يمي ينافخ بعصبية، يبوع للرسائل بعصبية، خلى راسه بنص الموبايل. سلمت عليه، قفطت المحادثة، خليت الموبايل بوجهه. أيهم حور باوع زين. أيهم كان أنا بالدوام 40 يوم 30 يوم، حضرتش ما كلفتي روحش تقولين هذا وينه ما وينه، أراسله أطمئن عليه، أقول يرجع. لا حر ما عندي موبايل. جرني من مقدمة التراك، هزني بيده. أيهم مو انطيتش موبايل قبل تعلميني بسوالفك؟ حكيت حاجبي بأحراج، ما أعرف إذا صدق انطاني أو لا، بس يحكي بجدية، هو ما كذب بشي، يحكي طق بطق ولا يهتم. حور استحي، شنو أخابرك؟ تعال أنت وين؟ ما جاوبني، هز إيده، أخذ الصينية للمطبخ، أسمعه يدندن قصيدة، صوته حلو ومريح. أيهم يا حسين وين الكفيل بصوتك ناديه، طاح بجود الفرات ولا أحد يجريه. المهم هي هاي القصيدة بنات، هاي القصيدة اللي تريد تقراها. حكيت بسرعة ولهفة، حبيتها هواي، بقيت أقلب باليوتيوب. حور أيهم شنو اسم القصيدة؟ أيهم يا حسين وين الكفيل. حور عن شنو تحكي؟ أيهم مقتل العباس عليه السلام وشلون سقط عند نهر الفرات. طلعتها، بقيت أسمعها لحد ما خليت بس صوته أحلى منه. حكيت بصوت عالي. حور أيهم خليك، أيهم عليك الله صير رادود، صوتك ياخذ العقل أحلى من صوته. أيهم أنا؟ حور إيه. اختفى صوته دقايق ودخل بيده ملابسي خلاهن بالقاع، قعد قدامي، رجع شعري اللي ورا اذني. أيهم بعمري ما دخلت المجالس ولا المرقد ولا صليت ولا شي، فقط على شغلي، إذا أجاني هناك شغل عند المرقد أبقى هناك، رغم عندي أصدقاء سنة يدخلون يصلون ويطلعون وأنا لا لا. فيا حبيبي ما أصلح لا رادود ولا شي. حور ليش؟ بس لا تقلي أكرههم. أيهم لا ما أكرههم، بس أنا هذا اللي عشت عليه، أنت طفلة ومشددة بهالشي أكثر مني، تعرفين الحرام والحلال، تعرفين زيارة عاشوراء، إذا العكس ما أعرف بهالسوالف كلها. حور لو حتى ما تعرفهم يكفي تحترمهم، والله يهديك إذا مشيت وراهم، هم طريق الحق. أيهم محمد هو طريق الحق بعد أهل البيت، معلومة خليها ببالك زين. لزمت ايده بخبث. حور كشفت نفسك بنفسك. حق حاجبه بإحراج متفشل، رادي يحكي سبقته بالكلام. حور لا تقنعني، ما تعرف شي عن الدين، وأبد لا تحاول تقنعني، لأن بهاللحظة كشفت نفسك بنفسك، رغم أني حكيت على فطرة بس انت نبه. أيهم اي صح كل شي اعرف، بس هو احب اتعمق. حور عادي عادي، صح مو مشدد، بس اهم شي تعرف حدود رب العالمين وتعرف بالدين. محمد عليه الصلاة والسلام وبأهل بيته عليهم السلام، لا تستعار وتقول ما اعرف، هذا دينك تفتخر بيه. أيهم صح وليدي، افدي للعاقل. عصر وجهي بيده، وردت ألطم من القهر، بس أحكي كلمة يعصر وجهي عاط بي. أيهم قزقزت عليك أبوسك، قزقزت عليك أبوسك، أمتلكك أبوسك هيج. شلع خدي بيده، عضني منهن لحد ما بكيت، ابتعد، حس وجهي نار. حور شوف وجهي صار حار نار. أيهم عادي ابني وحق ربك هيج، لو بيدي آكلك أكل كون أخفيك عن الوجود، بس يمي أحبسك بغرفة ما حد ما أشوفك بس أنا. حور لا عافية شبيك تحكي صدق؟ أيهم خلي الطيبين وأبقيك هنا ما أخذك لهم. يحكي بجدية، بلعت ريق بتوتر، غسل وجهي وإيدي ولبسني ملابس، شربني العلاج، قرب إلي قلاص اتعودت عليه بيه مثل الدهن، شربت شوية وعقدت حاجبي أريد أبكي، حاربت دموعي حتى ما ينزلن. قرب القلاص خلاني أشربه كله، مسح شفتي، شربني مي، طلع برا بيد العربانة شوية وإجا شاني خلاني بالسيارة، سد الباب ورفع النقاب، رفع النقاب. تنفست براحة، لزم ايدي خلاها على رجله، وصلنا للدكتور، نزل النقاب على وجهي، نزل العربانة خلاني بيها، سد الباب السيارة، دخل العيادة، وقفنا شوية وحكى مع السكرتير، طلع حاجز قبلها بيوم. طلعت للمراجعة ونحن دخلنا جوا، شرح له حالتي، هز راسه، لبس النظارات، تقرب إلي، لزم رجلي بقوة، وقف ورا الدكتور ينافخ بعصبية، عاقد حواجبه، باوع للدكتور، حكى بهدوء، بنت تحسين بيهن؟ حور اي عمو بس يوجعني هواي. عافية عافية. بيده مثل الخشبة صغيرة، ضربني على رجلي، لزمت ضحكتي، اكو هنا وجع؟ حور لا. وهنا؟ حور لا ماكو. أريد يقوم لا أضحك وربي أيهم يموتني إلا يقتلني بالخشبة. كام من يم الدكتور دنك يكتب ما اعرف شنو، تقرب أيهم الي قرب العربانة يمه ضحكت بهدوء باوعلي الدكتور مستغرب خزرني أيهم همس بخفة. أيهم: سدي بوزج لا اكسر سنونج بحلكج. لازمة نفسي ما اضحك، اريد بس نطلع وربي اموت من الضحك، ما اعرف ليش بس بمواقف الجدية ابقى اضحك. اختفت ضحكتي على كلام الدكتور. حالتها زينة وسهلة ما تحتاج تطلع للخارج، العلاج متوفر هنا بس لازم تمارس التمارين والعلاج بشكل مستمر. لازم تمارس التمارين والعلاج بشكل مستمر. أيهم: دكتور شعرها يطيح بصورة بشعة، كتبت إلها مقويات، لازم تتعرض للشمس لمدة 10 دقائق، الشمس بها فيتامينات كاملة، ضروري كل بشر يعرض روحه للشمس لو حتى 10 دقائق باليوم. الذئبة الحمراء مرض خطير يصيب العالم مزمن ما له علاج أبدي، لهذا لازم تاخذ حذرها والوقاية تفيدها بهالحالة حتى تتجنب مخاطر الإصابة، تبتعد عن التوتر والقلق والعصبية، ما نريد يتطور الأمر ويتفاعل بيها المرض ولا قدر الله يصير بيها شلل كامل وما إله علاج للأسف. أيهم: أول ما أجتها الحالة إذانها ذبت دم بغزارة، شي عادي من تخاف أو تنصدم أو حتى تتعصب راح ينزف من إذانها أو أنفها أو حتى من حلقها. هنا يشكل خطر واسع، وهنا يشكل خطر واسع عليها، احتمال مو بس شلل إذا وصلت لهالدرجة من حالتها حتى أمراض خبيثة يستوجب جسمها. رجاء تركز على التمارين والعلاج وأهم شي الراحة. باوعلي كمل كلامه: بنتي حاولي تمشين مسافة بعيدة لأن المشي يقلل من مخاطر صعود الدم الفاسد للرأس، راح تتخلصين منه عن طريق التعرق والإدرار. لا تجهدين نفسك بشغل البيت أو أعمال ثانية، من تلاحظين نفسك تعبتي بسرعة لازم تاخذين قسط من الراحة. أيهم: دكتور احكي وياي أنا أتركها، مو لازم أفهمها. أيهم: فهمني أنا وخلف الله عليك عزيزي. صخنت من الفشل، أريده يسكت. طلعنا من العيادة خلانا بالسيارة، دخل للصيدلية شوية وطلع بيده العلاج، شغل السيارة خلى ايده على رجله. حور: أيهم شلون شفت الدم ينزل من ذاني وأنا لابسة حجاب؟ أيهم: حجابك الأبيض من طحتي ما نزل دم قليل حتى ما ينشاف، نزل عبالك مطر. أخذتي قلبي بنت الكلب، جفلتيني حتى سكري صعد. حور: يا وأنا عبالي ما أعرف شلون شفته. أيهم: أبوس عقلك وليدي محجر ما يتعب روحه ويفكر. حور: أيهم خلي نرجع للبيت. أيهم: متأكدة؟ حور: إيه. هز راسه. وصلنا للبيت، فتحوا الباب الحراس، دخلنا جوا، نزلت العربانة شاني خلاني بيها، طلع علاء باوعلي ابتسم، تقرب إلي دنك يحكي وياي. علاء: تدرين البيت ببلاش عيع؟ حور: صح مو قلت لك ايع. علاء: هسه صار يتسمى بيت؟ حور: عمري صغيروني. ضحك بقوة كمخني أيهم، دفعه علاء، دخلنا جوا، باوعت لي سمر. سمر: إن شاء الله أرده من هالحال. سمر: إن شاء الله أرده من هالحال. راد يحكي سبقته بالكلام وأنا أرفع النقاب من وجهي، ابتسمت بوجهها. حور: شلونك عمه؟ طبعا اشتاقيت لك، وها رحنا للدكتور وقال هذا المرض راح تشافين منه بس يصيب كبار العمر، فلا تشمتين لأن إجاك الدور. بهت وجهها، ضحك أيهم بقوة، صفق بيده باس خدي. أيهم: أفدي وليدي. سمر: عابت الهالوجه تفاولين علي، ما تستحين حتى وانتي بهالحالة؟ علاء: يوم البنت هستوها طابة وانتي استلمتيها، شلك بيها؟ اشو حتى ما حكيت شي. طلعت عهد من المطبخ تضحك بصمت، باوعت لي عضت اصبعها باست خدي، همست بضحكة. عهد: ولك بلوى اتركي امي هي لحالها مجلوطة منك. حور: عليك الله مو قوية؟ عهد ضحكت: احلى قوية، تعالي جوا لا تبقين هنا باردة. دفعت العربانة، طلع علاء مع أيهم، دخلت للاستقبال، أحس كل شي بي مشتاق لهالبيت وريحته. قمزت علي باربي، وقع قلبي، جفلتني باربي. هلا بالمسقطة، هلا بالفاهية، هلا. باست خدي، لزمت وجهي بإيدها عصرته مثل ما أيهم يسوي، دفعت إيدها شايلة التشفشير. حور: باغبي قعدي غاحة. ضحكت هي، أدري بيها خبيثة حتى تتنمر علي. باربي: الله استوى صار البيت بيحس. ابتسمت لها، تقربت نجود، نزلن. دموعها، هزت ايدها حلا حلا. اعذرينا بس اختي مشاعرها خايسة. نجود: يا وانا عبالي طبيتي والله دعيتلك، عبالي طبتي والله دعيتلك. حور: ما عليك من حلا، هاي خبيثة. حضنتها على كل شي تبكي. حلا: عيع، هسه انتي كل شي ما بيك وزينة، اجي ابوسش ليش؟ حور: لا تبوسيني بس سكتي. حلا: حور عضلة، فهيمة قربيها، فهيمة قربيها علي يبوسها ولك ما اقدر اقوم. حلا: ما يحتاج تبوسينها، هسه تتفلين بوجهها لان ما عندك سنون. دفعت العربانة بيدي وصلت لها، حضنتها وهي تمسح على راسي. فهيمة: هل ابن الأمة كلهم ايش صار بيهم؟ ايش صار بيك منهم؟ هذا آصف ولا أحبه يمه، شكرها ابن وغلطت. أريد أغطي وجهي من كلامها، استحيت، أحس حرقت من الفشلة. تحكي مثل أيهم، تفشر الشارع عالي ولا تسكت، ما خلت واحد ما سبته وحكت عليه. سلمت على عمة ضحى تبكي، حضنتها وأضحك. دخلت عهد تضحك. عهد: خلي آخذك برا على الشمس، أيهم هسه يرجع. حور: تمام. طلعتني للحديقة بصفحة أحسن، بصفحة أحس الشمس حرقت وجهي، الدنيا باردة بس اليوم شمس والجو حلو عبالك صيف. جرت السكملي قعدت يمي، باوعت لي، حكت بهدوء. عهد: أشوفك أحسن من قبل الحمد لله. حور: إي صح. عهد: أنا مو قلت لك لا تقهرين روحك لا تتمرضين؟ حور: هو ليش صار هيك؟ ما أعرف. صفنت علي، هزت راسها. عهد: عدت على الحمد لله أمي، لا تظلين تفكرين بيها، باكر نشوفك تمشين على رجليك. حور: إن شاء الله، بس ياسمين وينها؟ عهد: طلقها رجلها حرق قلبها. باوعت لها بصدمة. حور: عليك الله تحجين صدق؟ شلون طلقها؟ عهد: تعالي لقحي حتى تجيبي لي ولد. وهي حكت ويا وأيهم سمعها دز. عهد: تعالي لقحي حتى تجيبي لي ولد. وهي حكت وأيهم سمعها دز عليها، خلاها يرجع بدون ما يسألها، غصبه يطلقها. طلقها وراح قيصر مكسر تكسر، وقيصر مكسرة تكسر، والله لو ما علاء كان بلشوا بيه. حور: بس ليش يعني؟ وإذا لقحت؟ شاورتني، ريقي نشف من كلامها، لهالدرجة واصل بالديوث؟ عهد: هو ما يصير له، ربك كتب عليه يصير عقيم. حور: يا ربي عزيز، الحمد لله طلقت منه، ألف الحمد لله. عهد: ولك هي المخبلة أكلت روحها عليه، تبكي وعازلة نفسها، زعلانة من أيهم. حور: ليش تزعل منه؟ مو زين خلصها. عهد: هي ما قبلت يطلقها وأيهم كتلها كتلة يبس جسمها بالواير، راد يدخل قيصر بس ما قبل، قال اتركوها لحد ما يتقرب عليها غيري أني، لحد يتقرب عليها غيري أني أنجاز وياها. حتى علاء ما دافع عنها، يقول تستاهل، لو صايرة ورايحة خسرانة عمرها ومنزلة من نفسها بدون ما تحجينا. حور: ياسمين العاقلة هيك تسوي؟ لعد شقد ماكل عقلها. عهد: سكتي وخليها، ما أعرف ايش بيها تخبلت علي تبكي. حور: الله يبرد قلبها. بعدنا نحكي ومدرسة قدامي، جفلت خليت ايدي على صدري بخوف. قيصر: شلونك؟ حور: الحمد لله بخير. قعد يمنا باوعلي ابتسم. قيصر: صرت زينة؟ حور: ايه احسن من قبل. قيصر: دوم مو يوم، ايش قد بعد تنتهي مدة العلاج؟ رفعت كتافي. حور: ما اعرف والله، ايهم يمكن يعرف. باوع على عهد قبض ايده خزرني، نتر بوجهي، استغربت منه. قيصر: بس انا سألتك انتي ما جبت طاري ايهم. قيصر: بس انا سألتك انتي ما جبت طاري ايهم. حور: بس جاوبتك. عهد: قوم قيصر ادخل جوا عافية، ما بينا حيل مصايب. قام من مكانه دخل جوا، حتى ما باوع لدقائق ودخل ايهم يفر السويج بيده. باوع لي تقرب لي، باوع العهد. ايهم: صار لها شقد هنا؟ عهد: نص ساعة. ايهم: هدهد، قلت لك 10 دقايق مو تشوينها. عهد ضحكت، شو اسوي يا اخويا اخذتني السوالف. ايهم: الله يعينكن، هسه ايش قد قصيتن بالعالم. عهد: لا اخويا هم كم نفر مو هواية، انا اخليكم. راحت هي، صعدني للغرفة، فتح الباب قعدني على الشرباية، سحبت النفس عميق براحة، باس شفتي، باوعت له قرص خدي، أخذ ملابسه دخل للحمام. باوعت للغرفة تركيز نظيفة، يمكن عهد بنظفتها. باوعت للسجادة ابتسمت، صار لي هواي ما صليت، ما أقدر أدنق للقاع، بس استغفر الله، هو داره هو أدرى بالحال. حسيت رجلي بيهن حرارة، مسدت عليهن، أحس بيهن مو مثل قبل شوية. جامدات. سرى الفرح بقلبي، بلعت ريق، ما أريد أقوم أتخيب آمالي. زحفت لقدام شوية، قدرت بكل سهولة. ابتسمت بفرح فاتحة عيوني على وسعهن، أهمس إن شاء الله صارت. زحفت شوية، قدرت أسيطر على نفسي، ضحكت بفرح، والله قدرت. نزلت من الجرباية أضحك وأبكي، ما مصدقة روحي. وقفت بمكاني بس شوية وجعني، لزمت الحايط أمسح دموعي، شهقت بفرح غمر قلبي. ركضت بصعوبة ما مصدقة، تركت العربانة، أحس نفسي هستوني انخلقت من الفرح. صعب الإنسان من يفقد شي غالي على قلبه ويرجع له بسهولة. الحمد لله نزلت من لساني، عجزت شلون أتحمد لله. قعدت على الجرباية ما حكيت شي، بس الفرح طاغي على ملامحي. طلع من الحمام يغني، باوع لي وهو يغني، يأشر علي من المراية. عقدت حاجبي، هذا شبي اليوم؟ أيهم دقوم طفي الضوء خلينا نعيش الجو. يغمز لي ويغني. ردت أقله أقوم أركض بالغرفة من فرحتي، بس خفت لا يسوي سوالف ما حلوة. بقيت بمكاني ذابتها على الصامت، حرف ما نطقت. شغل جقارة يضرب الميز بيده يدندن بأغنيته الفاشلة. أيهم أتمنى روحي سلسال، وغناها، ما أقدر أغنيها بها كلمات ما حلوة. اتقرب إلي، ما أعرف من خوفي ومن ثولي قمزت من الجرباية، سكت عن الكلام، فرك عيونه يباوع لي ما مصدق. قرب إلي يحكي بعدم تصديق. أيهم شنو هاي، شلون هيج؟ حور شنو؟ باوع لي بتركيز دقايق وحضني بقوة، همس بثقل. أيهم حتى بهاي ما حكيتي لي ليش؟ حرام أفرح؟ حور لا والله مو هيك، بس أنت من أنت دخلت للحمام قمت من مكاني بسهولة والله، وأني هم انصدمت. احتضن وجهي بيده يحكي بفرح طاغي على ملامحه. أيهم يأذنك هواي؟ حور لا بس شوية يوجعني. أيهم هاي أول فرحة بداية خير. حجاها بغرابة ما فهمت كلامه. ليز لزم إيدي حكى بهدوء. أيهم ننزل جوا؟ حور إي. أيهم شفتي ليث؟ رفعت راسي أباوع له، هزيت راسي. حور لا ليش، هو منو؟ لزم إيدي، وصلنا للجرارة، طلع سيت حبوب وأبر صغار، باوع لهن حكى بهدوء. أيهم هاي هي اليوم الثلث مرات شربت منهن، بعد ما أنطيش لمدة يومين، لأن أنخر عقلك فرد مرة، ما أريد توصلين لهالحد. فلتت إيدي منه، ما فاهمة كلامه، بس هزيت راسي إلى. غيرت ملابسي، لبست الصاية والحجاب، نزلنا جوا، أشر لي أدخل للغرفة. الغرفة باربي، الطابق الثاني. دقيت الباب فتحته، باربي سحبتني من إيدي، ركضت وياها، باوعت لي ما مصدقة. باربي حبيبتي أقصد مشيتي؟ حور إي الحمد لله. باربي قلت لك بس أبوسك راح تمشين. حور بركاتك قلبي. باربي الله يستر عليك، تفضلي لو أولادي أقصد أولادك. ضحكت بهدوء بس مستغربة، والله أحس ما أتذكرهم. فركت إيدي بتوتر، خايفة أحكي بس منو يصدقني. طلعت هي من الغرفة، نزلن دموعي بستهم بسرعة، بعدت عنهم أصلا ما أتذكرهم. قعدت بالقاع بقلة حيلة، شهقت بقهر، ما أعرف شنو دا يصير وياي، كل شي نسيت. إذا أحكي ما حد ما راح يصدقني ولا يهتم لي. اندق الباب ما جاوبت، مسحت دموعي ينزلن بصمت. انفتحت الباب مدرسة، من الباب يحكي باستغراب قيصر. باربي شبيك؟ باوع لي، فتح عيونه، حكى بخفوت، رجع انظاره لهم نايمين. قيصر شبيك؟ حور علي من تبكين؟ حور ما أتذكرهم. شهقت بأقوى، أكو أم ما تتذكر أولادها؟ إذا حكيتها أكو أم ما تتذكر أولادها، إذا أحكيها للمجنون ما يصدق سالفتي. قيصر عادي لأن كنت مريضة وتعبانة، هسه راح تبقين وياهم، يلا كافي بكي. حور شلون ما أتذكرهم، فترة العلاج وهسه والله أكو شي. فتح الباب دخل للغرفة، قعد قدامي، ركبه ونص، فرك وجهه، حكى بهدوء. قيصر باوع عيابه، ما صار شي هسه عليك، تمسحين دموعك تبوسينهم، مو مشتاقة لهم حتى تاخذينهم عندك، لا يفزون يخافون إذا شافوش تبكين. هزيت راسي إي. قام من مكانه يريد يطلع، دخلت سمر، باوعت لنا باستغراب، حكت بعصبية. سمر أنت شو تسوي هنا؟ قيصر ولا شي، بس كانت تبكي وحكيت وياها. سمر والله عرفتش مو راحة، هذاك الدثو نايم ومخليك على حل شعرك، ما يبطل من سوالفه. عاط بيها بصوت عالي. قمت من مكاني بخوف، مسحت دموعي وهي تغلط عليه. قيصر حدك يوم، ايش بيك وياها؟ لا تطلعين سوالف من يمك. تعيط بصوت عالي، تغلط على أيهم. وهو واقف قدامهم يحجي وياها بس ما سكتت. صعدت جواهر باوعت لها حجت بعياط سمر صيحي أيهم النوب علي حور تتختل بيتي. نزلت جواهر تركض، خفت من كلامها، اهتزيت بمكاني مثل السعفة، دقات قلبي ينسمع صوتهن، روحي راحت من الخوف، أسناني انصكت على بعضها، ايدي ترجف، خايفة لا يدخل ويفتهمني غلط، خايفة هواي، تمنيت الموت ولا يدخل بهاللحظة. دخل الغرفة بعد قيصر من سمر ينتر بوجهه ما منتبه إلي. صرخت سمر عليه، باوع لي باستغراب، جرت ايده باوع لها يبلع ريقه من كلامها. سمر ولك قاعدة تبكي بغرفة وحدة مع أخوك والباب مقفل عليهم. ما كملت كلامها صرخ بوجهها قيصر متخبل منها، جمدت أطرافي من باوع لي ساكت بس قابض ايده بعصبية، فكه يرجف يباوع لي. نشغت بخوف أمسح دموعي، ايدي ما تساعدني حتى أرفعها لوجناتي. قيصر لك الباب مفتوح، لا تزرعين حقد الطفولة مرة ثانية. انداري باوع لأيهم اللي بقى ساكت يحكي وياه وما جاوبه. اتقرب إلي جراني من ايدي، عصرها بقوة، أصابعه تنغرز بجلدي. باوعت له بخوف، أريد بس أحكي أدافع عن روحي ما قدرت، لساني ينقضب ضعيف، لساني انقضب ضعيفة بهالمواقف، بس دموعي على خدي أكثر شي يقهرني من ما أدافع عن نفسي. صعدنا للغرفة ركض، دفر الباب، فتح الكنتور، طلع ملابسي، لبسني بسرعة. نزلنا من الدرج ركض، نزل ورانا قيصر، طلعنا من الباب. سكوته يرعبني، هادئ بس ملامح وجهه تغيرت، ما أسمع القيصر. صعدنا بالسيارة، ساق بسرعة، وصلنا للبيت، جرني من معصم ايدي ذبني بآخر الغرفة، طحت بالقاع، قمت من مكاني راد يطلع، ما حكى كلمة واحدة أبد أبد، بقى ساكت كلمة واحدة ما نطق. اتقربت إلى ركض، لزمت ايده، باوعلي ابتسم بكسرة، تخبلت ليش هيجي سوى، عضيت ايدي افهمه بقهر، اريده بس يفهمني. رفعت النقاب من وجهي، دموعي شلال على وجناتي. حور بالله والله والله ما مسوية شي، بس حكى وياي لأن كنت أبكي والله، بس ما كملت كلامي دفعني بإيده بقرف، حكى بحدة أيهم حتى كلامك مثل كلامها، كنت أشوفك أنظف منها، أستحي حتى أشبهك بيها، أقنع بروحي هذيك ماتت وما تغادرها وياها، بس انتي أبد ما تخيلت بيوم تصيرين شبيهتها. لزمني من أكتافي، عيونه حمر دم، حكى بعصبية صاك على أسنانه يرجف من الغضب. أيهم ما شبهتيها، أيهم ما شبهتها بس بالوجه، لا حور حتى بقذارتها. دفعني وطلع من الغرفة، طلعت وراه ركض، صعدت بالسيارة، شخطها وراح. دخلت للغرفة أشهق، قعدت بالقاع، تعبت منهم، شسوي؟ احتاريت وين راح، ايش راح يصير، ما اعرف ليش سكت ما حكى شي. أشهق من ضيمي والقهر، ما مسحت دموعي، أريدهن ينزلن أكثر، كون تنعم عيوني وأخلص من هالقهر. ارتاجيت على الحايط، مالي قدرة وطاقة على شي، دنقت راسي بين رجلي، اندفع الباب، رفعت راسي، قمت من مكاني باوع له بصدمة، نزل اللثام من وجهه، باوع لي حكى بخفوت ما يستاهلك حور. قيصر جرني من ايدي، بكيت بصوت عالي، طلعنا من البيت، اضربه بس ما اقدر اله، ما تركني، صعدني بالسيارة، ادفر الباب، ساق بسرعة، تخبلت منه، لزم ايدي عاط بوجهي قيصر راح اسوي اللي ارتاح له هو، راح اسوي اللي ارتاح له هو، ما يستاهلك حور. توقعاتكم للبارت القادم، شنو رأيكم بالبارت الحالي؟ أكثر لقطات عجبتكم، أكثر فقرة حبيتوها؟ بنات وصلنا لنهاية البارت، وأتمنى البارت يعجبكم، وإذا عجبكم خلوا لايك واشتراك لما مشترك بالقناة، وأتمنى تتفاعلون على القناة لأن كنت تاركتها فتفاعل بها قل. أتمنى تشاركون، تخلون لايكاتكم، تفاعلون أول بأول، وتخلون يعني اللي واهس انه انا اكمل بالقصص وانشر لكم. تمام قلبي. هسه هو هذا البارت 26، البارحة صار ساعة و24 دقيقة، وهسه هذا صار ساعة و28 دقيقة، يعني تقريبا البارت الواحد 3 ساعات. انا اكيد ما راح اقدر اقراه فرد مرة، فسويت على جزئين، على ساعة وثلث وعلى ساعة ونص. تمام قلبي، يلا باي باي.